ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده بقى هنعمل مع بعض من ورقه جلاش 3 وصفات مختلفين من الفطير. احلى فطير مشلتت بطريقه سهله وبسيطه وسريعه مش مكلفه، بدون عجن وبدون تعب. وكمان هنعمل احلى فطير شرقي. وكمان بقى يا سلام لو عندك لفه جلاش مكسره ومش عارفه تعملي بيها حاجه خالص، هنعمل بيها احلى فطيره هتعجبك. بورقه الجلاش دي هتطلع معاكي فطيره رائعه. تابعيني لاخر الفيديو، هعرفك ازاي يطلع معاكي طري وهش، وكمان يطلع معاكي مورق زي الفطير المشلتت بالظبط. لو انت متعرفينيش، انا اسمي زوزو. لو انت اول مره تشوفي القناه بتاعتي، ما تنسيش وانت بتتفرجي على الفيديو تضغطي على زر الاشتراك وتعملي لنا لايك وشير وفعلي زر الجرس. هتلاقي معانا وصفات اقتصاديه وعلى قد الايد. يلا بينا نسمي الله ونصلي على الرسول عليه افضل الصلاه والسلام، ونبدا الوصفه بتاعتنا. اول حاجة هنا معانا ورقة جلاش تكون طازة. اهم حاجة ان هي تكون طازة في الوصفة بتاعتنا دي. ورقة الجلاش تكون طازة. تمام، زي ما انتوا شايفين كده. انا حطيتها على الفوطة او على قماشة عندك وتغطيها علشان الهواء ما ينشفهاش وانت بتشتغلي. هجيب السوائل بتاعتي: كوباية زبادي، كوباية قشطة من اللبن الجاموسي او قشطة من السوبر ماركت، كوباية سمنة بلدي او كوباية سمنة نباتي، معلقتين بيكنج باودر، معلقتين سكر، رشة ملح. واقلب المكونات بتاعتي دي مع بعض زي ما انتوا شايفين بالطريقة وبالشكل ده بالظبط اهو قدامكم بالظبط كده. اصبح القوام بتاع المكونات بتاعتي كريمي. جبت صينية مقاس 28 او الصينية اللي انت حباها، المقاس اللي يريحك. دهنت ارضية الصينية بالمكونات السائلة اللي احنا قلبناها مع بعض. جبت اول ورقة جلاش وحطيتها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. فردتها في الصينية كلها بنفس الشكل وبنفس الطريقة دي. تمام كده زي ما انتوا شايفين كده. خلاص. تاني ورقة بقى هنجيبها ازاي؟ هنخلي نصها جوه الصينية ونصها على يعني هنرفعها على حافية الصينية على جنب الصينية كده، ونصها جوه الصينية ونصها بره الصينية. تمام، علشان في خطوة هنمشي واحدة واحدة مع بعض وهقول لكم هنعملها ازاي. برضو هلف الجنب التاني بتاع الصينية بحيث ان انا هغطي جوانب الصينية كلها. كل جنب هلف واحط الورقة نصها جوه ونصها بره. طبعا النص اللي جوه في الصينية بنعمل ايه؟ بين كل ورقة والتانية بندهن بالمكون بتاعنا اللي هو الزبادي والقشطة والسمنة البلدي او السمنة النباتي اللي تريحك، ومعلقتين البيكنج باودر والسكر والملح. تمام. برضو لفيت الجنب التاني وحطيت برضو ورقة اهي قدامكم بالشكل ده. نمشي واحدة واحدة بنفس الطريقة وبنفس الشكل لحد ما تخلصي ورقة الجلاش كلها. كل ما تلفي جنب تلفي الجنب التاني وتحطي الورقة التانية، تلفي الجنب التاني وتحطي الورقة التانية لحد ما نخلص كل ورقة الجلاش بتاعتنا. شايفين؟ برضو هدهن بين كل ورقة والتانية اهو المكونات بتاعتنا اهي. زي ما انتوا شايفين بالظبط كده. هنا بقى انا خلصت كل المكونات، كل الورقة بتاعتي خلاص. هبدأ اقلب ورقة ورقة. يعني الاول انا كنت بخرج نص الورقة لبره ونصها لجوه. انا هبدأ بقى ايه؟ دهنت بقى الوش الاخير بتاع ورقة الجلاش بتاعتي بعد ما خلصت كله. بس انا سبت ورقة هقول لكم هنعمل بيها ايه دلوقتي. هبدأ بقى ادخل ورقة ورقة من بره لجوه بنفس الشكل اللي انتوا شايفينه ده. هتطلع معاكي ورقة جلاش مورقة، فطيرة مشلتت مورق، جميلة جدا، طعمها حلو قوي. والله العظيم كل اللي اكلها قال ده فطير مشلتت حقيقي. انت عاملاه عجين عادي، ما هوش معقول ان ده يكون ورقة جلاش خالص. زي ما انتوا شايفين كده. برضو هنخلص ندخل جميع لفة الورقة الجلاش كلها من بره لجوه، ونعملها بنفس الطريقة وبنفس الوضع زي ما انتوا شايفين كده. تمام. بعد ما دخلت كل ورقة جلاش
من على حافية الصينية وجوانب الصينية. الورقة الأخيرة اللي أنا قلت لكم سايباها اللي هي بتاعة الجلاش أهي، هبدأ أغطي وش الصينية كله، واجي من جنب الصينية كده من عند الجوانب اللي احنا مطبقين، نلف ورقة الجلاش الأخيرة نلفها حوالين كل ورق الجلاش اللي احنا مطبقينه بنفس الشكل اللي انتوا شايفينه. شايفين انا بعمله قدامكم اهو علشان تشوفوه بالظبط وتعملوه زي ما انتوا شايفين. ندخل اهي اهي ونطبق اهي بنفس الطريقة دي، فعلا جميلة جدا. في نفس الوقت انا بسخن الفرن على درجة حرارة عالية، معلش اسفة في الكلمة، عالية. هنا بدهن وش الفطيرة بتاعتي برضو بالمكونات بتاعتي، دخلتها الفرن على درجة حرارة عالية، حطيتها على الشبكة على الرف اللي فوق خالص، وخرجت احلى فطيرة مشلتت جميلة جدا جدا، وان شاء الله هتعجبكم. غطيها اهم حاجة. تاني بقى وصفة بتاعتنا اللي هي الفطير الشرقي المحشي. هنا بقى برضو جبت صينية، حطيت ورقة الجلاش الاولانية، بس انا هنا بقى ورقة الجلاش بتاعتي انا عديتهم لقيتهم 13 ورقة، قسمتهم حطيت 6 تحت بنفس الطريقة بتاعت الصينية التانية، هي نفس الطريقة اللي احنا عملناها هنا، بس حطيت 6 ورقات تحت. كان عندي بقى الحشوة بتاعتي جبنة ميكس، جبنة موزاريلا على جبنة شيدر على جبنة رومي، وحطيت زيتون وفلفل اخضر. وبعدين هبدأ ارص طبقة الجلاش اللي هما ال6 الورقات اللي فاضوا معايا على طبقة الجبنة بنفس الطريقة وبنفس الوضع اللي احنا عملناه تحت، هنبدأ نعمله برضو فوق. تمام كده. على فكرة في تركية مهمة، انت مش عايزة تحشي بالجبنة، عندك لحمة معصجة في الفريزر طلعيها واعملي بيها، عندك فراخ قطعة فراخ ممكن تقطعيها وتعمليها ببصلاية وفلفلاية كأنها شاورما، ممكن تحشبها وتحط عليها ميكس جبن. الحشوات اللي عندك واللي تريحك مفيش مشكلة. انا فاض عندي هنا حبة جبنة رومي، حبة جبنة موزاريلا، فالطبقة الأخيرة دي أنا حبيت إن أنا أرشهم، يعني قلت مش مشكلة، الخطوة دي مش مهم إن انت تعمليها، حابة تعمليها عمليها. احنا دايما في مطبخنا بنعمل افتكاسات من اختراعاتنا بتطلع حلوة قوي، وبنسهل الأمور على نفسنا، ما بنحبش نعقدها. بصراحة أنا ما كانش عندي لحمة معصجة أو فراخ في الفريزر، فحبيت أعملها بالجبنة، والله طلعت جميلة قوي والولاد اتغدوا بيها. وصفة سريعة ممكن لما ترجع من الشغل تقوم عاملاها، ما بتاخدش في ايدك نص ساعة، حلوة قوي، طعمها جميل جدا. هنا بقى زي ما انتوا شايفين دخلت جميع الجوانب بنفس الطريقة اللي احنا عملناها في الصينية التانية، هي اللي انا عملتها في الصينية دي، زي ما دخلنا الجوانب اللي بره جوه بنفس الطريقة. سبت ورقة أخيرة وهبدأ أغطي بيها جميع ورق الجلاش بتاعنا، والفه فيها كده بنفس الطريقة اهي زي ما انتوا شايفين. بتيجي في ايدك اما تيجي تشدي ورق الجلاش من تحت لفوق بتقلب معاكي وترجعيها مكانها وتطبقيها بنفس الطريقة دي، بتطلع جميلة جدا جدا كأنها صينية فطير مشلتت، حلوة قوي قوي. في نفس الوقت ده انا برضو مسخنة الفرن على درجة حرارة عالية، هتحطيها على الشبكة على الرف الاخير فوق مش من تحت، ما تبقاش قريبة من الصاج علشان ما تتحرقش منك. هي ما بتاخدش غير 10 دقايق ربع ساعة بالكتير، وبتطلع معاكي احلى فطير شرقي محشي. عايزة تحشي بالجبنة احشي، عايزة تحشي فراخ احشي، عايزة تحشي لحمة احشي، اللي يريحك. وادي طلعناها من الفرن، كنت رشيت على وشها جبنة برضو رومي او جبنة شيدر، طلعت بالشكل ده. تغطيها بصينية او باي حاجة بحيث عشان ما تبقاش ناشفة معاكي، تغطيها يدوب 10 دقايق وتاكليها سخنة وبألف هنا على قلبك. تالت وصفة بتاعتنا اللي هي بقى وصفة الجلاش المكسرة. انا بصراحة ما كانش عندي ورقة جلاش مكسرة، طلعت معايا سليمة سبحان الله. عارفين انا لو عايزاه سليمة ساعات بلاقيها مكسرة والله، ولو انا عايزاه مكسرة بلاقيها سليمة. المهم دي بقى ورقة الجلاش بتاعتي، انا هقطعها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، حلقات حلقات. تمام كده اهو.
امسكي السكينة وقطعيها حلقات حلقات بالشكل ده، وابدأ بقى بعد ما خلصت تقطيع ورقة الجلاش بتاعتي افرفطها اهو. بنفرفط الورق الجلاش بتاعنا، انا مش عايزاه يكون لازق في بعضه، عايزاه يكون مفرفط كده اهو زي ما انتوا شايفين. هنا بقى المكونات السائله اللي كنت مستخدماها في الفطيرتين الاولانيين فايض منهم عندي، فاعمل ايه؟ هننزل عليهم ببيضتين. عايزه بيضه، انا بصراحه حطيت 3 بيضات. ليه؟ انا هعملها في قارب كبير شويه، فلو انت هتعمله في صينيه صغيره هي بيضه واحده. انا عملت 3 بيضات، نزلت عليهم ب3 بيضات وكوبايه لبن كانت عندي، وقلبت المكونات مع بعض زي ما انتوا شايفين بالطريقة دي. حطيت رشة فلفل ورشة ملح صغيرة علشان البيض طبعا ما يبقاش مسخ، وقلبهم واضربهم بالمضرب اليدوي. جبت بقى القارب بتاعي او الصينية بتاعتك اللي موجود عندك اللي هتعملي فيه، دهنت الارضية بتاعته بالمكونات السائلة، وحطيت معاهم معلقة سمنة صغيرة، وحطيت الفطير المفرفط بتاعنا او المكسر زي ما تقولي وزي ما تحبي، انا بتكلم معاكم على طبيعتي والله العظيم. الفطير المفرفط بتاعي بقى فرفضته كده في الصينية بنفس الشكل وبنفس الوضع زي ما انتوا شفتوا كده. خلاص هجيب بقى المكونات السائلة بتاعتي اللي احنا عملناها، وابدأ انزل على الفطير المفرفط اهو. هسقيه كله بحيث كله يكون يشرب من المكون السائل بتاعي زي ما انتوا شايفين، وابدأ اضغط عليه بايدي كده. طبعا احنا لابسين جوانتي فايدينا نظيفة جدا، وطبعا احنا عارفين ان ده اكلنا واحنا بنشتغل ايدينا نظيفة وضامنين حاجتنا. هبدأ اضغط عليه كده بحيث كله يتشرب من المكونات السائلة اهو زي ما انتوا شايفين. بعد ما اتأكدت ان خلاص كله اتشرب من المكون السائل، نزلت برشة الجبنة الميكس مع الفلفل الاخضر. طبعا هنزل بالزيتون برضو. الفطيرة دي جميلة جدا لو عملتيها باللحمة المفرومة المعصجة او عملتيها بالفراخ الشاورما، تحفة تحفة وجميلة جدا. انا هعملها لكم في وصفة تانية برضو باللحمة او بالفراخ، وان شاء الله هتعجبكم. انت اعمليها وقولي لي رأيك فيها ايه. هنا بقى انا كنت قسمت الفطير الجلاش المفرفط بتاعي، قسمته بالنص، حطيت طبقة تحت، وهنا بقى هنحط الطبقة التانية من فوق. ما حطيتيش كله من تحت، طبقة من تحت وطبقة من فوق، وسويته كده على وش الجبنة زي ما انتوا شايفين. حطيت معلقة سمنة صغيرة على الوش كده تسيح، ونزلت بالمكونات السائلة بتاعتي، وابدأ اطبطب عليه بايدي كده، اسويه كله برضو عشان اتأكد ان كله متشرب. برضو في نفس الوقت الفرن بتاعي شغال على درجة حرارة عالية. هنا بقى هي هتاخد ربع ساعة بالكتير او تلت ساعة. ليه بقى؟ علشان البيض بتاعي يكون استوى وتتحمر معاكي وتطلع جميلة معاكي ووشها محمر وجميل. هنا بقى في تركية مهمة، ممكن تحط على الوش جبنة موتزاريلا، جبنة شيدر، جبنة رومي، اللي مفضل عندك. انا ما بسهعبش عليك الامور، كل حاجة بتكون سهلة. احنا عايزين نعمل وصفات اقتصادية وعلى قد الايد، مش عايزة اكلفكم حاجات كتير ولا تقل عليكم. شايفين بعد ما قلبتها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده على الرخامة بتاعتي بنفس الشكل اللي انتوا شايفينه ده، شايفين مورقة ازاي وجميلة جدا جدا والله حلوة. يعني شوفوا الورقة الجلاش المفرفط طالع مورق ازاي وحلوة قوي، جميلة قوي قوي. شايفين حشوة الجبنة جواها عاملة ازاي؟ دي بقى الفطير المشلتت اللي عملناه بورقة الجلاش، طري من جوه هش. والله كل اللي اكله قال لي ده معمول عجين، قلت لهم لا ده ورقة جلاش، محدش يصدق ان انت عاملة ده بورقة جلاش. جميلة جدا. الوصفة الاخيرة بتاعتي اللي هي الفطير الشرقي المحشي اهيت معاكم على الوش الجبنة الرومي او الجبنة الموتزاريلا. شايفين الحشوة بتاعتي حلوة ازاي؟